راه كان المطلب ديالهم عادي. سكان مدينة اكادير خرجوا هذا النهار كيقولوا الشعب يريد اسقاط الفساد، وراه الفساد بداها من المقدم وانت طالع. حنا راه ما عمرنا كنا ضد الملك وما عمرنا كنا ضد الملكية. الملك راه كنعتبروه حنا الاب الروحي ديال المغاربة وملك الفقراء، ولكن الفقير راه ملي كتوصل له حتى الكرشو راه حتى تما وحبس، حتى تما ووقف. شي دابا الا بغيتي دير قصعه ديال سكسو انت والعائلة وتلم العائلة عليها راه مصيبة. راه اللفت صاحبي ولا كيدير ب 20 درهم، راه خيزو ولا كيدير 10 دراهم، راه القرعة الحمراء اللي ما كيشوفش فيها حتى واحد راه ولات هي عندها همه وشان في المغرب. نتوما فين غاديين؟ فين هو المخطط الاخضر وفين هو الملايير اللي تصرفت على المخطط الاخضر باش حنا ناكلوا اللفت ب 20 درهم، باش ناكلوا حنا خيزو ب 10 دراهم، باش حنا ناكلوا القرعة الحمراء اللي ما كان كيشوف فيها حتى واحد بمصيبة الفلوس؟ راه مشكل هذا راه مشكل. فين هو المخطط الاخضر؟ ها وراه بالفعل راه الفساد كاين في المغرب. وبارطاجيو الاخوان هذا الفيديو. انا كنتمنى بعدا هاد الوقفات تعم المدن المغرب كاملين باش ينوضوا يديروا شي حل. وتبارك الله عليكم وبارطاجيو هذا الفيديو. السلام الله عليكم.